السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن تحليل الإيدز. إمتى نعمله؟ طبعا مهم جدا إن احنا نبقى فاهمين إن تحليل الإيدز ده مهم في التشخيص، لأن المريض أو المصاب ما بيشعرش إن هو عنده أي مرض، ما بيحسش بأي أعراض. أكتر من حوالي 70% من الحالات المصابة ما بيشعرش بأي أعراض نهائيا. طبعا هذا المريض أو هذا المصاب، احنا دلوقتي هنشرح في هذا الفيديو امتى نعمل تحليل الإيدز وإيه هي أنواع تحاليل الإيدز. أولا لازم نبقى فاهمين إن في بعض البلدان عندنا العربية مش كل الأنواع متوفرة. مثلا الجيل الرابع اللي هو الكومبو ده أساسا عبارة عن اختبار بنعمله اميونوجلوبولين جي واميونوجلوبولين ام للنوعين، النمط الأولاني والنمط الثاني للاتش اي في، بالإضافة إلى البي 24، وده جزء من الفيروس الاتش اي في. يعني إذا اتنين من الأجسام المضادة، الاي جي جي والاي جي ام، واتنين النمطين الاتش اي في 1 والاتش اي في 2، وكمان البي 24. وبالتالي الجيل الرابع ده من أفضل التحليلات للإيدز أو للاتش اي في، وده متوفر في معظم البلاد العربية، لكن مش في كل البلاد العربية هنلاقيه. وده بيبقى إيجابي وقطعي بعد الأسبوع السادس. ما نقدرش نعمله قبل كده، لأن احنا لو عملناه قبل كده ممكن يطلع سلبي، وبالتالي مش هنعتمد على ان هو قطعي. لازم عشان يكون هذا التحليل قطعي يبقى لازم بعد 6 أسابيع. طيب بالنسبة للجيل الثالث من التحليل الإيدز، هو عبارة عن الاي جي جي والاي جي ام، ودي الأجسام المضادة للنمطين، النمط الأول والنمط الثاني للاتش اي في 1 واتش اي في 2. ده إيجابي وقطعي بعد حوالي 10 أسابيع، وده موجود في معظم البلاد العربية. هذا التحليل زي ما قلت لكم قطعي بعد 10 أسابيع. طيب بالنسبة الجيل الثاني هو عبارة عن أجسام مضادة اللي هي اي جي جي، وضد النمط الأول والنمط الثاني، وده قطعي بعد 3 شهور. أيضا ده متوفر في كل البلاد العربية. الجيل الأول اللي هو أجسام مضادة اللي هو اي جي جي، وده ضد ال HIV 1، النمط الأول فقط من الإيدز اللي هو HIV 1، وده أيضا قطعي وإيجابي بعد 3 شهور. طيب بالنسبة للبي سي آر قطعي بعد 9 أيام. يعني لو احنا عملناه بعد 9 أيام وطلع سلبي، إذا ده قطعيا أنت سلبي. طيب أحب ألفت النظر إن في بعض الحالات يعني غير موضوع إنك أنت تعمل بي سي آر أو تعمل الجيل الأول أو الثاني أو الثالث أو الرابع على حسب الدولة اللي أنت موجود فيها أو المعمل اللي بيعمل لك التحاليل. أحب ألفت النظر إن الحساسية بتاعة التحليل ال HIV حساسية عالية جدا. يعني لو انت طلعت سلبي، اذا 99.9% انت سلبي. اطمن. المهم انك انت تروح بعد فترة النافذة. ايه هي فترة النافذة دي؟ اللي هي الفترات اللي انا قلتها، اللي هي فترة ظهور الاجسام المضادة في الدم. لو انت رحت قبل فترة النافذة ده مش قطعي، وبالتالي مش هنعتمد على التحليل اللي انت عملته. لازم يمر الفترات اللي انا قلتها على اساس نشخص ال HIV قطعيا.
طيب في حالة انك انت لو طلعت ايجابي، المعمل نفسه بيعمل تحليل اخر اسمه الويسترن يونيون. الويسترن يونيون ده عشان يتأكد المعمل ان انت فعلا ايجابي. ده انت مش انت اللي بتعمله، ده هو المعمل نفسه اللي بيعمله عشان يطمئن تمام الاطمئنان من ايجابية التحليل. طيب بالنسبة لتحليل الاتش اي في بعض الناس بتطلع سلبي ولكن لازال بيعاني من الاعراض. احب اطمنك انك انت بعد مرور فترة النافذة اللي انا قلتها، ولو انت طلعت سلبي، انا بطمنك انك انت قطعيا سلبي. لكن يا دكتور ده انا بشعر بهزلان وضعف عام وصداع وبحس ان انا وزني نقص، وفي بعض الغدد الليمفاوية ظهرت تحت الإبط او في الرقبة، وفي بياض على اللسان، وفي طفح جلدي ابتدى يظهر على الجلد. احب اطمنك انك انت طالما طلعت سلبي بعد فترة النافذة فانت سلبي قطعيا، وان كل الاعراض اللي انت بتشعر بيها دي ما هي الا نوع من انواع الندم مصحوب بتوتر ووسواس. ممكن يكون عندك مرض جنسي اخر، وبالتالي انصحك انك انت تتوجه لطبيب مختص للفحص. او ممكن يكون انت عندك مرض باطني اخر غير الامراض الجنسية، برضك الدكتور هيفحصك ويعمل لك التحاليل اللازمة ويطمنك. لكن طالما انك انت طلعت سلبي بعد فترة النافذة فانت سلبي قطعيا، اطمن من ناحية الاتش اي في. ايضا في احب الفت النظر ان احنا عندنا استشارات على الواتس، وممكن تبعت التقارير الطبية بتاعتك للواتس اللي انا هكتبه في صندوق الوصف، وايضا موجود في اول تعليق. احب اطمن كل الناس ان هي بعد فترة النافذة لو انت طلعت سلبي، الف مبروك، انت سلبي قطعيا، اطمن، ما تقلقش، ما يجيلكش وسواس، ما يجيلكش قلق، انت سلبي قطعيا. لان احنا بنشوف بعض الحالات بيقول مثلا ان انا فسخت خطوبتي، او ان انا اساسا زوجتي انا ما بلتقيش معاها ابدا نتيجة ان انا عندي احساس ان انا عندي المرض، برغم ان هو عمل التحليل مرة واثنين وثلاثة وطلع سلبي، وبالرغم ان هو عمله بعد فترة النافذة. انا احب اطمنكم كلكم انت سلبي قطعيا، مفيش اي مشكلة خالص بالنسبة لك، اطمن. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.